السلام عليكم أزول فلاون، مرحبا بكم معنا toujours في صفحة أثاث ثقة، القناة المحبوبة عند القناة العالمية. نقولوا نقدروا دوكا نقولوا القناة العالمية، لأن كثر خيرهم يتصلوا بنا من الخارج، حاب يقول من فرنسا، حتى من المغرب، حتى من اسبانيا. واش راح نقول لكم، القناة العالمية هذه اللي ولات بكم انتوما les clients تاعنا، العائلة الكبيرة بكم انتوما لحقنا للعالمية. واش راح نقول لكم كالعادة، بلا ما نقول لكم كاين جديد، toujours جديد مع اثاث ثقه. اليوم جبنا لكم la chambre اللي طورناها لكم، la chambre بعد ما كانت مندوزا 1، مندوزا 2، هذه الخطرة جبنا لكم مندوزا 3 اللي طورناها لكم كما يقول لك بشكل كبير وملاحظ كبير من حيث la couleur. toujours اللي حب يقول ال design يقعد هو هو، بصح la couleur بدلناها، حب يقول la coiffeuse بدلناها، le grand dossier même هو ثاني بدلناه. هاد الخطرة بيكم انتوما les clients تاعنا والاحباب الكرام والمشاهدين الكرام، اللي كثر خيركم على الاتصالات، كثر خيركم كما يقولوا على les j'aime اللي درتو، على les commentaires اللي كثرتونا منهم، بارك الله فيكم. مرحبا بكم، مرحبا بكم. نولي la chambre تاعنا، la chambre تاعنا les موندوزا 3، هذه الخطرة اللي طورناها ب la couleur. نبدا ب la couleur، toujours la couleur هي les wengé، تلقاها la couleur marron بال flamme تاعها، حاب يقول flamme، حاب يقول le noir تاعها يجي مفلامي. la couleur la chambre هذه اللي خدمناها بال bois rouge première، حاب يقول صناعة محليه من صنع هنايا القليعه. نولي la chambre تاعنا، les côtés gauche تاعها فيها quatre étagères، chambre فيه quatre étagères، حاب يقول واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، أربع دفات والدفة الخمسة toujours من تحتها. خدمنا لكم toujours كالعادة milieu تاعها، الوسط تاعها deux miroirs ب l'incision، حاجة ما شاء الله. la finition toujours من محلات اثاث ثقه، toujours يخمم مع ال client في la finition والديكور. نولي toujours ال milieu، درنا لكم زوج دفات لهنايا مع الدفة الثالثه، toujours مع زوج هنايا، هاي زوج طاجيرات لهنايا، عندك طاجيره لهنايا وعندك هنايا زوج جارات، حاب يقول تخبي فيهم الصوالح تاعك. و bien sûr dressing وين تعلق المراة والراجل القش تاعها. فضلناهم هذه الخضرة وين قسمناهم على زوج باش يكون كل واحد وجهته. نعرف النساء الجزائرية toujours، راني نقول لكم استعمار فرنسي يديو كلش. نولي la chambre toujours les côtés droite تاعها ربع دفات، واحدة، زوج، ثلاثة، أربعة، والخمسة تجي من تحتها. نولي toujours la chambre اللي فيها 2 متر 80، خدمنا لكم هنايا deux spots يشعلوا في النظرة الليلية. نولي le lit تاعها، le lit تاعها اللي فيه متر و60 على متر و90. le lit اللي خدمناه هذه الخطرة طورناه، خدمناه capitonné complet، حاب يقول même مع ال اسمه مع les tables de nuit تاعها ثاني، حاب يقول toujours لاصق هنايا وحده مع le grand dossier، table de nuit وحدها ويجي motif واحد مع table de nuit. نولي لهنايا table de nuit تاعها اللي فيه deux tiroirs toujours glissantes، حاب يقول حاجة كما يقول لك ما شاء الله، حاجة خفيفة. le lit تاعها اللي خدمناه، le grand dossier تاعها اللي خدمناه ب la pierre، خدمناه كامل ب la pierre هنايا اللي استحسنوه les clients تاعنا بال motif هذا. تشوف هذا la pierre الناس يخدموه في الصالون، حنا وصلناه لكم حتى la chambre. Même le petit dossier تاعها، petit dossier تاعها هاوليك، le grand dossier ب la pierre، le petit dossier même هو ما شاء الله، la finition والديكور. نولي la coiffeuse، la coiffeuse تاعها اللي خدمناها هذه الخطرة من غير العاده، حاب يقول ما نخدموها simple، هذه الخطرة خدمناها style L، style L. La coiffeuse تاعها toujours اللي درنا لهم قاعدة زجاجيه من فوقها، درنا côté منا flammé، حاب يقول fumé كاع يتيك. عندك هنايا ال tiroir واسمو مخدمينو كاع، الزجاجة تاعها خادمينها كاع يتيك كاع ب le bois. La couleur toujours في ال wengé، la finition design كيما la chambre، حاب يقول كي تشوف ال design هنا راح تشوفها في les tables de nuit، في la coiffeuse وفي la garde-robe. واش نقول لكم في الاخير، حنايا toujours le pack السعر او باين، دوك نجي لكم في السعر. Le pack تاعها هو le pack اللي تروح تشريه دوكا ب 5 ملايين و800 وبالك الفوق، حنا عندنا تشري غير ب 3 ملايين. Matelas D 30 premier choix، 12 سنة garantie، جهة تاع الشتاء. وجهه تاع الصيف orthopédique. عندك semi coffret، c'est un deuxième garde-robe تاع المراة، حب يقول في بلاصة ال garde-robe تخبي فيها بزاف صوالح. عندك le pouf toujours تاع الريش، le porte-manteau تاع اللوح مع زوج مخايد ومسند. هذا السعر كلش، هذا le pack 3 ملايين. في الاخير واش حبيت نمد تحياتي الناس برج ملايين، الناس برج ملايين اللي كانوا عندنا اليوم في المحل، واللي هما الاولين تشرفوا، هما وناس البويره داو هاد la chambre، بالبركة عليهم. خاوتنا واش غنقول لكم، السعر تاعها اللي راهو toujours كالعاده، ما زدنا له ما نقصنا له، malgré tout حنا زدنا لكم بزاف les options في هاد la chambre، mais السعر تاعها يقعد هو هو. حب يقول 13 مليون و800 مع النقل والتركيب لجميع الولايات. le pack او باين 3 مليون تاع le pack، matelas، sommier، pouf، porte-manteau، زوج مخايد ومسند. هذو ما كما يقولوا بالسعر هايل هايل ومفاجئ مفاجئ. حب يقول لنا في القليعه toujours نحن الاصل والباقي تقليد. اتصلوا بينا، كثرونا مجان، حنايا رانا هنا باش نثيقوا روحتينا معاكم. انتوما اتصلوا بينا توصل الحاجة اللي عندكم. سلام. أحبابنا ومتابعينا الكرام، يشرفنا إعلامكم بأن قاعة عرض محل أثاث الثقة متواجدة فقط على مستوى مدينة القليعة بحي كركوبة بالتحديد أمام مخبر تحاليل الدم، وأي محل خارج مدينة القليعة هو مجرد تقليد، نحن الأصل والباقي تقليد.